السلام عليكم، صباح شباب، لاباس عليكم؟ صحة بخير، هانيين، كلشي بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. دونك ان شاء الله غادي نحاولوا في هاد لا سيونس نكملوا ليكزيرسيس ديالنا اللي هو البلان دو فونداسيون بور فيلا ار بلس 1 افيك سوسول. دونك كنا ديجا بدينا، يعني كيف تنقولوا صوبنا لو كادر ديال الفونداسيون ديالنا، حطينا لي 4 بوتو دو باز. دونك دابا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نقدروا انسيريو لي زاكس باش نخرجوا لي بوتو الاخرين. دونك هنا اول حاجه غادي ندير، غادي نجي لا بواط دوتيل وغادي نجي لدوكيومونطاسيون. هنا باش نافيشي لا باغ دوتيل دو دوكيومونطاسيون غادي خصني نجمع، يعني كنكليكي على لا باغ دو ديسان باش لا ليست ديالها كتجمع. يعني هي كنكليكي عليها بحال هكذا، لاحظتوا معايا كتكليكي كتطلق كتفتح، كتعاود تكليكي كتجمع. ونجي نكليكي على دوكيومونطاسيون. بون هنا غادي يعطيني لي زوتي اللي خاصين بدوكيومونطاسيون. دونك غادي نختار اوتي لين. فوالا غادي تلاحظوا معايا ملي كناخذ اوتي لين اوتوماتيكمون كيعطيني لوبسيون باغ ديفو ديالو كيف ما كتشوفوا. هنا كيعطيني الريغلاج الا كليكيت سوا دو فوا على اوتي لين، سوا كنكليكي على لوبسيون باغ ديفو ديالو. هنا كيعطيني الريغلاج. هذا الريغلاج اللي كيعطيني هنايا راه هو اللي كنلقى الفوق في لا باغ اوريزونتال، يعني سوا كندخل ليه هاد لوبسيون باغ ديفو لين، ولا كنجي كنتحكم فيه غير هنايا الفوق، يعني فحال هذه من جهه. مساله اخرى كذلك، مثلا دابا انا مثلا غادي خصني لين سامبل ولا غادي نخدم به. انا غادي تلقاو باغ اكزومبل باغ ديفو واخد ليا ريكتونغولير. انا غادي ناخذ سامبل، نفس العمليه بالنسبه للميغ، حتى هو كيعطيك سامبل كونتيني ريكتونغل انكليني. انا في هذه الحاله هذه غادي ناخذ سامبل. هذه من جهه. مساله اخرى كذلك، هنا الا بغيت نبدل التيب ديالو، العكس ديال لوتوكاد كنا كنمشيو كنشارجيو دوطخ تيب كيخصنا نبدلو ليه ليشيل ديالو باش كيبين ليا دوك لي تري بوينتي. هنا كيعطيك داكشي بري ديفيني. كنسيليكسيونيو اوتي لين، كنجي لهنايا تيب دو لين، كنشوف الاختيار اللي بغيت. مساله اخرى كذلك، راه يمكن لي هاد لي لين نتحكم ليهم في لي بارامتر ديالهم. عندهم يعني البارامتراج سورس اللي نقدر مثلا ندخل ليه ونموديفي فيه، باغ اكزومبل لي سباسمون اونتر لي تيغي، لا طاي ديالهم اكسيتيرا. انسويت من بعد ما كنسبيسيفي لين وكنشونجي يعني لو تيب ديالو، كندوز للمرحله ديال نشونجي لا كولور ديالو. ناخذ لا كولور نوار. هنا واحد الملاحظه كذلك، هنا راه كيعطيني لي فلاش باغ ديفو. نقدر مثلا باغ اكزومبل هنا عاطيني لين سامبل، عاطيني لين فيه الفلاش سوا دو ديبار سوا دو فان سوا في لي دو كوتي. المهم من بعد غادي نشرح لكم بالتفصيل هاد لو رول ديال هاد لي 4 تيب وكيفاش نقدروا نستعملوه. انسويت من بعد ما كنشونجي لي بارامتر ديال اوتي لين، كنجي كنانسيري. يعني هنايا لاحظتوا معايا ديجا منين سبيسيفيك لي بوطو شوازيت لو تيب روتيكيل اللي فيه هادوك لي زاكس خارجين واحد شويه، باش ملي كنجي نانسيري اللين ديالي كنلقى هادوك لي لين ولا هادوك لي زاكس كيعطيوني، يعني كيف تنقولوا كنولي عارف لو بوين دانسيرسيون. مساله اخرى كذلك مهمه، غادي تلاحظوا راه ملي كنقرب اللين ديالي اوتوماتيكمون كيعطيني واحد الفلاش اللي كيبين ليا البوين ديكستريميتي فين كاينه. يعني كنوصل لهنا كيعطيني واحد الفلاش وكيدور ليا على داك، لاحظتوا معايا كيعطيني واحد الدائره. وهاد لاكروشات هذا اللي كيبينوا لي عنده واحد كيف تنقولوا عنده واحد لاكروشات، باغ اكزومبل هاد الدائره هادي ولا هاد داك اللين ديسكونتيني اللي كيعطيني مع داك اكس. هادوك اللي كيف تنقولوا هذاك الكيد عنده لاكروشاج ديالو هو هذا. نتوما انتبهوا معايا هنايا الفوق هو هذا. الى ديزاكتيفيت هذا ما يبانش ليا مازال داك لاكروشاج. لاحظتوا معايا كاين هذا، وعندنا حتى بلاتي دونك كاين هذا وكاين هذا. هادو بجوج دو زاكروشاج اللي عندهم علاقه بالكيد. لاحظتوا معايا انا دابا كنمشي لهاد البوين هادي كيعطينيش داك السيركل، كيعطيني الفلاش كون كو لو بوين ديكستريميتي، ولكن ما كيبينش ليا داك لو تيكست، وكيعطيني داك المعلم اللي كيبين ليا يعني اكزاكتومون البوين ديالي اللي خديت. دونك هادو غادي نخليهم حاليا ماكتيفين، وغادي نجي نسبيسيفي البوين الاولى
فوالا وكنهبط لتحت. هنا واحد الملاحظه، الا بغيت لا لين ديالي تمشي مقاده يعني اورتوغونال كندير شيفت وكنبقى هابط وكنكليك. هنا غادي تلاحظوا معايا منين بديت كنتراسي بروميير بوين، يعني هنا واحد الملاحظه بلا سوري راه كنتحرك غير بالمولات باش كنزومي وكنديزومي. الا كليكيت على المولات الوسط كيعطيني لا مان باش نديبلاسي بحال الشكل ديال لوتوكاد. دونك كنهبط بشيفت حتى كنوصل لهاد النقطه هادي. فوالا هذا البروميير اكس فيرتيكال. من بعد كنمشي كندير لو دوزيام اكس اوريزونتال. فوالا من بعد كندوز المرحله التاليه اللي هي الديكالاج. بالنسبه للارشيكاد اسهل طريقه باش نقدر نديكالي واحد اللين هي كوبي، يعني كنحاول نكوبيه بواحد لا ديستونس. كاينه اوتيل ديكالي، غير هي اوتيل ديكالي شويه كومبليكي، يعني انا كنحاول نقلب على الطريقه اللي هي سهله. غادي نشوفوا اوتيل ديكالي فين نقدروا نوظفوها، مي حاليا الطريقه اللي هي سهله واللي غتعاونني باش نسرع في الخدمه هي كوبي اي ديبلاسي. دونك هنا اش غادي ندير، كناخذ فلاش يعني بوغ سيليكسيوني هذاك لا لين اللي غادي نكوبي ونديبلاسي ضروري ما ناخذ فلاش. من بعد كنمشي نسيليكسيونيه، يعني كنحاول نحطو معايا طلعت لعندو الفوق هنايا باش يتسيليكسيونا بطريقه سهله، حيت نقدر نجي نكليكي عليه هنايا ولا شي حاجه يشد ليا الميغ. دونك اللهم نطلع شي شويه الفوق باش كيف تنقولوا يعني نبريسيزي لا سيليكسيون ديالي. دونك كنسيليكسيوني لا لين ديالي، من بعد تنقول ليه كونترول ال هي كوبي اي ديبلاسي، ولا كنقول ليه بوطون دغوا ديبلاسي ترانسلاسيون اند كوبي، وكنمشي نكليكي على هذيك لا لين اللي غادي نديبلاسي، كناخذها من النقطه ديالها وكنتحرك في الاتجاه، يعني كنحرك في الاتجاه اللي بغيتو يتكوبيا فيه، يعني كنحرك لا سوري ديالي في لو سونس اللي غادي نكوبي فيه هذيك لاكس، وكندير شيفت يعني تنكليكي على شيفت من موراها، يعني كنحرك بلا سوري، يعني نقدر نطلق من لا سوري ماشي بالضروره نبقى شاد في لا سوري، نقدر نطلق كنحرك في الاتجاه اللي بغيتو نطلق. من بعد كندير شيفت، لاحظتوا معايا ملي كنكليكي على شيفت راه اوتوماتيكمون الخط ديالي كيتقاد. دونك قلنا سوا كنقول ليه بوطون دو ديبلاسي ترانسلاسيون اند كوبي، ولا كندير راكورسي اللي هو كونترول ال. غادي تلاحظوا كيعطيني واحد بليس تحت لا فلاش. كناخذ النقطه الاولى وكنحدد الاتجاه، نقدر يعني بلاصه ما ندير شيفت نقدر نمشي غير مقاد بلا سوري، غير هو نتفا يعني كيف تنقولوا نرد بالي لا نحرك لا سوري صافي. يعني الا كليكيت على شيفت راه كيمشي غادي مقاد، يعني ما كيتحركش، يعني ما كيديبلاصاش شي جهه اخرى. من بعد ما كندير شيفت كنزيدها ار، كنكليكي على شيفت و ار في نفس الوقت، يعني كنسبق شيفت هي الاولى عاد تنكليكي على ار وكنطلق. غادي تلاحظوا بلي هذيك لاباغ اللي فيها ديستونس تاكتيفات، ديك الساعه يمكن لي نعطيه لا ديستونس اللي هي 4.98. فوالا اوتوماتيكمون كيديبلاصا ب 4.98. دونك نكمل معكم ان شاء الله الحصه المجايه. دابا تقريبا يعني شرحت لكم التفصيل كيفاش نكوبي ونديبلاسي، وشرحت لكم يعني كيفاش نتعامل مع اوتيل لين. لا سيونس الثانيه غادي نشوفوا كيفاش نكملوا هاد بنفس الطريقه وندوزو نخدموا لي سوميل اي لي كاناليزاسيون بومب دو رولفاج ونانسيريو لا كوتاسيون ديالنا اي لو تكست.